السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال لي فونكسيون دو اون فاريابل ريال على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. اليوم ان شاء الله نشوفوا تيوريم دو فالور انترميديير. الوغ حيت نسمعوا تيوريم يعني شي حاجة ضرورية خصنا نضبطوها، وبالنسبة لتيوريم دو فالور انترميديير شفناها في السنوات الفايتة وغادي نشوفوها في هذا العام ان شاء الله، وراه كتحط بزاف في لي زيكزام، يعني خاصك تحاول انك تخدم تمارين مختلفين فيها باش انك تضبطها. المهم هو انني نشرح لكم دابا الكور ونشرح لكم لا تكنيك ديالها سي سامبلوم. الو نقرا لا ديفينيسيون ديالنا بالنسبه للتيوريم دو فالون انترميديير. كيقول لك سوا اف اون فونكسيون كونتيني سور ان انترفال اي. نحاول انني نرسم باش نسهل الشرح. دونك هذا هو اللاكس اكس وهذا اللاكس ديال اف دو اكس يعني ايكغيك. مزيان. الوغ نقولوا ان اكزومبل الفونكسيون ديالنا اكزومبل دايره بحال هكا. اكزومبل سي بيان. الوغ دونك لانترفال اي نقولوا هو لانترفال، نديرو بحال هكا جاي بحال هكا من هنا لهنايا، هذا هو لانترفال اي، هذا هو المجال اي. مزيان. يعني اشنو قال لك هنا؟ قال لك اف اي كونتيني سور هاد لانترفال، يعني ما متقطعش كما كتشوفوا هاهي بهذا المجال اي. مزيان. الوغ قال لك او بي دو ريال دو اي، يعني دون اي، يعني ان او بي دو ريال نعتبروا ان ا هي هذه ياك و بي هي هذه، يعني انها مالهم هاد او بي دو ريال كاينين في هذا المجال هذا اي اللي قالنا. مزيان. بوغ توت واحد ريال كا اونتر، يعني كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. يعني شكون هي اف دو ا؟ نحاولوا نحددوا اف دو ا. ها هي اف دو ا. مزيان. حدد لي اف دو بي. ها هي اف دو بي. اف دو بي سي تري بيان. الوغ قال لك توت ريال، جميع لو ريال كا اللي كاينين اونتر ما بين اف دو ا اللي كاينين في هذا المجال اف دو نسبقوا بي هي صغيره في هذا ليكزومبل، هذه الكتابه هي في هذا ليكزومبل اف دو بي و اف دو ا. اما اون جينيرال فاننا كنقولوا بور توت كا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. ما عارفينش حنا شكون اللي كبير، واش اف دو ا ولا اف دو بي، على حساب الرسم ديال السي اف. صافي. حنا في هذا ليكزومبل رسمنا بحال هكا، جاتنا اف دو بي الفوق اف دو ا لتحت، يعني انك كينتمي لهذا الانترفال هذا، يعني انك تاخذ لنا اي قيمه في هذا انترفال نعتبروا كا هي هذه كا. صافي. هذه هي كا. اشنو كتقول لنا التيوري؟ il existe au moins un réel c compris entre a و b، يعني كاين au moins واحد الغيال سي ما بين a و b، ما بين هاد الانترفال a و b، طول كو كيتحقق لنا ان اف دو سي كتساوي لنا كا. مزيان. هكا فين راه الاصل ديالها؟ غنرسمو واحد الخط غادي يكون اون باراليل مع اللاكس ديال اكس، وغادي نشوفوا فاش كتقاطع هاد اللاكس هذا بالنسبه للانترفال او بي. كيتقاطع في دو بوين بالنسبه للسي اف بحال الاولى هاشيه وجا. دونك حيت نديروا لها الاسقاط هنايا، هذه هي السي، هذه نسميوها السي 1 وهذه السي 2. مزيان. على السي 1 والسي 2 لان قالك هنا او موان تقدر تلقى واحد جوج ثلاثة 10 20 على حسب الرسم. صافي. او موان. دونك هذه هي التيوريم. دونك فان اف 2 سي 1 كتساوي لنا اف ديال سي 2 كتساوي لنا ك. في هاد ليكزومبل لقينا جوج سي لان قالنا او موان. دونك هذه هي التيوريم. كيقول لك انه جميع كا الى اختاريتيها ما بين اف دو ا و اف دو بي فانه غادي تلقى او موان واحد ولا جوج ولا ثلاثة، واحد الاصل ديالها سي. شي سامبلوم. هذه هي التيوريم ديالنا، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نكملو التيوريم. قال لك سوا اف اون فونكسيون كونتيني سور ا بي. ها هي ا بي كونتيني. مزيان. اي ستريكتومون مونوطون، حيت يقولك ستريكتومون مونوطون يعني كرواسونت لا ديكرواسونت. الوغ نمحيو هادي، نحاولو اننا نديرو شي اكزومبل لي باين. يعني اكزومبل ها هي نعتبرو اكزومبل، هذه هي ا وهذه هي بي. مزيان. لا فونكسيون ديالنا نعتبروها ديكرواسونت تنازليه دايره بحال هكا. صافي. ها هي نتايا لا فونكسيون ديالنا غير باش نفهم. مزيان. ها هي اف دو ا وهذه اف دو بي وهذه سي اف. مزيان. الوغ الا اختارينا
سي سامبلومون واش كتقول لنا هاد التيوريم هادي؟ كتقول الا اختاريتي شي كا ما بين اف دو ا و اف دو بي فإنها تلقى حل واحد اونيك. يعني الا درتيها تلقى اونيك حل واحد، ما يمكنش تلقاها جوج ثلاثه. علاش؟ لان هذيك كرواسون ستريكتومون ديكرواسونت لا ستريكتومون كرواسونت. صافي، ها هي اف هي ان فونكسيون كونتيني يعني ما متقطعاش. ثاني حاجه انها ما بين ا و بي. ثاني حاجه انها ديكرواسونت ستريكتومون ديكرواسونت يعني انها ستريكتومون مونوتون سور ا بي. فانه بوغ توت جميع العناصر اللي كاينين ما بين ا و ك الا بغيت تشوف الاصل ديالهم تلقى اصل واحد، ما يمكنش تلقى جوج ثلاثه. il existe un unique réel unique يعني وحيد سي كينتمي ما بين ا و بي. يعني الا اختارينا قلنا اكزومبل كهكا هذا هو سي، يعني انه يونيك وكاين ما بين ا و بي. سي بيان طول كو اف دو سي الا حسبنا اف دو سي شكون هو؟ سي هو ك. صافي، يعني كيكون يونيك. سي بيان، هذه هي لا تيوريم دو فالور انترميديير. سي تري بيان، نتمنى انكم فهمتوا. نكملوا الشرح. الو نشوفوا دابا ثاني حاجه، ثالث حاجه، سوا اف واحد لا فونكسيون، اون فونكسيون من اف كدير واحد المجموعه التعريف ديالها واحد المجال ا بي طونفيغ ار. صافي، طول كو اف اي كونتيني سور الى لقينا لا فونكسيون ديالنا كونتيني ما بين اف دو ا و اف دو بي. سي تري بيان بحال هادي. سي بيان. اي اف دو ا فوا اف دو بي نيجاتيف. كما كنشوفوا ان اف دو ا هنا بوزيتيف موجبه، كاينه فوق الصفر. الصفر هادي الصفر. اف دو بي موجبه، اف دو ا حتى هي موجبه. الا ضربناهم، الا درنا اف دو ا فوا اف دو بي غتعطينا موجبه. دونك لا، ياك في هاد التيوريم خاصها تكون سالبه باش اننا نقولوا اف انه اكزيست، يوجد واحد العنصر اكس زيرو. الا عوضنا اف دو اكس زيرو اكزيست، الا عوضنا اف دو اكس زيرو خاصنا نلقاو كيساوي صفر. هنا لا فونكسيون ديالنا ما كتساوي لنا الصفر، امبوسيبل تساوي لنا صفر. علاش؟ لان ما كدوزش في هذا اللاكس هذا، هذا اللاكس دو اكس. وكان كدوز غتعطينا اف ديال شي عنصر كيساوي لنا صفر، ولكن ما كدوزش. علاش ما كدوزش؟ لان هذه اف دو ا بوزيتيف و اف دو ا اف دو بي بوزيتيف، بجوجهم عندهم نفس الاشاره. دونك هنا ما غاديش تدوز. اما الى اكزومبل نرسمو رسم اخر، هذه ما خدامش في التيوريم هذه. الوغ الا درنا الرسم اخر اكزومبل، الوغ درنا الفونكسيون ديالنا دايره بحال هكا. صافي، هنايا ما قالكش انه ستريكتومون كرواسونت في هذه الاولى، يعني تقدر تكون بحال هكا. صافي، ها هي ا اكزومبل، ها هي ا وها هي بي. سي تري بيان. الوغ نتحققوا من الشروط اللي قالك اول حاجه ان لا فونكسيون ديالنا كونتيني، فهذا الرسم كونتينيوي. ثاني حاجه اف دو ا في اف دو بي نيجاتيف. الا جينا اف دو ا ها هي، يعني اف دو بي عفوا ها بوزيتيف، ولكن اف دو ا نيجاتيف سالبه. الوغ عندك اف دو ا سالبه و اف دو بي نيجاتيف هي موجبه. الا ضربتيهم اف دو بي فوا اف دو ا غتعطيك اش؟ نيجاتيف. يعني غتعطيك نيجاتيف، يعني شرط مهم. والشرط الاول راه قلنا كرواسونت، هذاك يعني الا تحققوا هاد الجوج هادو اكزيست حيت نقولوا اكزيست راه يوجد. يقدر يكون واحد جوج ثلاثه اكس زيرو ما بين ا و بي. شكون هما هاد اكس زيرو اللي كيحققوا لنا ان اف دو اكس زيرو كتساوي زيرو؟ فوقاش اف دو اكس زيرو كتساوي زيرو؟ في ثلاثه د لو بوين. هاد لو بوين الاولى وهي الجوجه وهي الثالثه، يعني هذه اكس 1 وهذه اكس 2 وهذه اكس 3. يعني اف دو اكس 1 كيساوي لنا اف دو اكس 2 كيساوي لنا اف دو اكس 3 كيساوي لنا زيرو. كيساوي لنا زيرو. علاش؟ لان كاك هنا il existe. صافي، كنقولوا ان لو ايكواسيون ولا كنقولوا ان لو ايكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليوشن سور ا و بي. مزيان، او موان يعني او موان يقدر يكون جوج ثلاثه. هنا لقينا ثلاثه ديال السوليسيون سور ا و بي. مزيان. الوغ شنو قالك هنايا؟ قالك سي بلو، يعني ان تحقق الاولى والجوجه وزدنا ان لا فونكسيون اف ستريكتومون مونوتون الوغ اكس زيرو اي يونيك. يعني ما يمكنش تلقى جوج ولا ثلاثه، كتلقى غير واحد يونيك. مزيان، الا تحقق الشرط الثالث انها كانت ستريكتومون كرواسونت. اكزومبل، يعني شي وحده كيتحققوا فيها ثلاثه د لوكا، يعني هادشي راه شفناه في السنوات الفايتين. اكزومبل بحال اكزومبل هكا، هادي باينه. دونك ها هي
ها هي ا وها هي بي. صافي. الوغ ها هي بي عفوا وها هي ا وي. الوغ حيت نديرو الاسقاط غتعطينا اف دو ا، نديرو اسقاط هنايا تعطينا اف دو بي سامبلومون. صافي. دونك هنايا كما كنلاحظوا ان اف دو بي سالبه، اف دو بي سالبه كاينه لتحت، وهاد اف دو ا مالها موجبه. دونك الا درنا اف دو بي في اف دو ا تعطينا نيجاتيف، لان وحده موجبه وحده سالبه. سي تري بيان، يعني الشرط الاول تحقق. الشرط الثاني كما كنشوفوا ان ديكرواسونت من ا ل بي انها ديكرواسونت، يعني ان اف ديالنا ديكرواسونت مناش من ا ل بي، حنا كنخدموا على ا بي. ثالث حاجه ان صافي تحققوا هاد ثلاثه الحوايج، انها كونتيني، انها ديكرواسونت، انها اف دو اف دو بي نيجاتيف. دونك يعني انه يوجد حل واحد اونيك، ما يمكنش تلقى جوج. ها هو هذا هو اكس ان. دونك حيث ان اف دو اكس ان كيساوي لنا صفر، ما يمكنش تلقى شي اكس ان اخر. دونك هادي هما لو تيوريم دو فالون انترميديير. دابا نحاولوا نديرو دو اكزامبل باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ ليكزامبل الاول، نفترضوا ان عطانا واحد الايكواسيون، كيعطيك ايكواسيون بحال هكا اكس اس 4 زائد اكس او كاري كتساوي لنا ناقص 4 اكس زائد واحد. الوغ قالك سيغ، نخدمو حنايا فاش من مجال، قالك سيغ 0 1. صافي. الوغ هنا قالك مونطري ان هاد الايكواسيون هادي انها ادمي اف، ان هاد الايكواسيون هادي، هاد الايكواسيون montrer que ان l'équation admet au moins une solution، au moins une solution sur 0,1. مزيان. اول حاجه كنديرو خاصنا هاد ليكواسيون نردوها فونكسيون اف باش نقدروا ندرسوا ثلاثه لوكال دو كال اللي عندنا جوج، ثلاثه لي كونديسيون، جوج حلول، ثلاثه الشروط. مزيان. اول حاجه خاصنا نلقاو اف دو اكس، غنقولوا له اون ابوز اف دو اكس اش خاصها تساوي اف دو اكس زيرو. يعني هادي فوقاش تساوي زيرو الا جبنا هذا لهنايا، يعني كتساوي لنا اكس اس 4 زائد اكس او كاري. الا جبتي هادي لهنا تعطيك زائد 4 اكس، الا جبتي هادي لهنا تعطيك ناقص واحد. شحال اللي بقى لنا؟ كتساوي زيرو. مزيان. ها هي اف دو اكس كتساوي لنا زيرو. مزيان. قلنا عندنا ان اف اي كونتيني او كونتيني سور دونك لا فونكسيون اف بولينوم دونك كونتيني سور ار. الا كانت كونتيني سور ار فانها كونتيني في 0 1. مزيان. ثاني حاجه اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو اف دو ا، يعني اف دو صفر شحال كتساوي؟ الا عوضنا صفر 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 تبقى لنا ناقص واحد. اما اف دو واحد خاصها تعطينا بوزيتيف، الا عطاتنا نيجاتيف دونك ما نقدروش نقولوا انها كتقبل، وما نقدروش نقولوا انها ما كتقبلش، لانه يقدر ان لا فونك الداله ديالنا بحال هكا تكون هنايا دايره بحال هكا وهي قابله، ولكن طالع هنا ويسد. دونك هذا هو لانترفال، فهمتي؟ بي و ا. حيت دير الاسقاط غتعطيك ا و بي، اف دو ا و اف دو بي، وحيت تضربهم غادي يعطيك مالهم بوزيتيف. دونك ما تحققش، ولكن راه كاين حلول، فهمتوا؟ دونك ولكن هنا ما كنعرفوش. دونك باش اننا كنعرفوا 100% انه داز هنايا خاصو تكون واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف باش نقولوا ان 100%. سي تري بيان. الوغ اف دو واحد غنعوضو واحد هنا غتعطيك واحد يعني شحال؟ 3 ناقص واحد يعني جوج. مزيان. دونك هنايا اف دو صفر فوا اف دو واحد فإنها نيجاتيف. دونك من هاد دوكا كنستنتجو ان لو ايكواسيون اف دو اكس هي هادي اكس أس 4 زائد اكس او كاري زائد 4 اكس ناقص واحد admet au moins une solution sur المجال اللي عندنا 0 صافي. مزيان. الوغ نمحيو هادشي ونشوفو اكزومبل اخر بالنسبه للحالات الثانيه فاش كيكون عندنا اونيك. الوغ نعطيو اكزومبل اخر. الوغ بحال الايكواسيون اكسبونونسيال، عطينا واحد الايكواسيون اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا جوج كوس دو اكس. مزيان. الوغ بغينا نشوفو سور المجال 0 1 سور
المجال 0. الوغ بغينا نشوفو واش هاد الايكواسيون هادي ادمي ان سول سوليسيون، يعني سوليسيون اونيك. مزيان، باش نبينو ان ان سول خاصنا نبينو شحال من حاجه. اول حاجه بعدا خاصنا نلقاو لا فونكسيون اف دو اكس ايكال 0. قلنا بوز اف دو اكس شحال كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس، هذا نجيبوه لهنايا، يعني ناقص جوج كوس دو اكس اشنو كتساوي لنا صفر. يعجبنا هذا يبقى لنا صفر، سي تري بيان. الوغ هاد الفونكسيون اول حاجه شنو نشوفو انها كونتيني. هادي كونتيني، كنعرفو ان الاكسبونونسيال اكس كونتيني سور ار، كوس دو اكس كونتيني سور ار. دونك الا جمعناهم دونك راه كونتيني سور ار. عندنا اف اي كونتيني سور ار. الا كانت كونتيني سور ار راه كونتيني في الصفر 1. مزيان، هذه هي الاولى. ثاني حاجه اف اي اشنو خاصنا نبينو اف دو ا في اف دو بي. مزيان، الوغ نشوفو اف دو ا يعني اف دو 0 شحال كتساوي لنا اكسبونونسيال صفر ناقص جوج كوس دو صفر. الوغ هنا واحد كوس دو صفر غتعطيك واحد، يعني واحد ناقص جوج يعني ناقص واحد. مزيان، و اف دو واحد خاصو يعطينا بوزيتيف لان هذا نيجاتيف، يعطيك او ناقص جوج في اكسبونونسيال واحد هي صفر. نعم هنايا الكوس كي دايره بحال هكا، دونك هذه هي بي. مزيان، دونك كوس الا هضرنا على كوس واحد ها واحد ها جوج ها ثلاثة، يعني واحد تجي تقريبا هنايا تجي واحد فاصلة شي حاجة. دونك هنايا نحاولو نجبدو كالكول ونحسبو كوس واحد شحال كتساوي. دونك نكتبوها هنايا كوس مزيان. الوغ نشوفو شحال كتساوي لنا كوس كتساوي 0.999. دونك نضربوها في جوج كيما شفنا لنا تقريبا نيت واحدة هي 0.99 تعطيك 1.999 اكسبونونسيال ياك، وغادي نقلبو يعني تعطيك دونك 0.71 اكسيتيرا. صافي، سي بيان. دونك هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف. المهم انه حنا بغينا الاشاره 0.1 فوا اف 2 فانها نيجاتيف. علاش؟ لان هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف، دونك الضرب ديالهم غادي يعطينا نيجاتيف. ها الشرط الثاني. بقى لنا الشرط الثالث وهو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. نديرو الاشتقاق ديال لا فونكسيون ديالنا اف بريم. الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال اكس هو ليكسبونونسيال اكس ناقص الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس، يعني زائد جوج سينوس دو اكس. مزيان، واش هادي بوزيتيف ولا نيجاتيف هادشي على حساب المجال فاش خدامين. الوغ حنا في المجال فاش خدامين عندك ليكسبونونسيال كي دايره في الرسم اكسبونونسيال. جينا نرسمو الاكسبونونسيال دايره بحال هكا وجايه هنا في واحد وجايه دايره بحال. دونك هنايا الا جينا من 0 لواحد فإنها بوزيتيف، هي توجور بوزيتيف أصلا. صافي، إكسبونونسيال إكس توجور بوزيتيف. مزيان، هادي بالنسبة لإكسبونونسيال إكس. سينوس كي دايرة سينوس إكس يعني كتمر في الصفر ودايزة الزيرو دايزة بحال هكا. علاش؟ البي. مزيان، هذا هو واحد، هذا هو جوج، هذا هو ثلاثة. بي هي 3.14. مزيان، يعني حنا من صفر لواحد حنا خدامين في هذا المجال. من صفر لواحد مالها السينوس ديالنا بوزيتيف. دونك عندنا سينوس بوزيتيف، اكسبونونسيال بوزيتيف، جوج بوزيتيف، دونك هادشي بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك يعني انها كرواسونت. دونك يعني ان لا فونكسيون اف اي كرواسونت سور المجال 0. دونك تحققوا لنا ثلاثه الشروط اللي قلنا. فإذا تحققوا ثلاثه الشروط كنقولوا ان ليكواسيون، دونك نكتبوا هنا كواسيون. دونك ليكواسيون اف دو اكس يعني هادي نقدروا نكتبوها بحال هكا اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا جوج كوس دو اكس ادمي ان سول
ce solution sur مجال 0. مزيان. علاش كتبت هادي راه هي f de x égale 0. صافي، لان f de x égale 0 شكون هي؟ ها هي اللي افترضنا في الاول، هي ليكسبونونسيال x ناقص جوج كوس دو x égale 0. اشنو درت؟ هادي جبتيها لهنايا، يعني غتعطيك اكسبونونسيال x كتساوي لنا جوج كوس دو x. داكشي كتبتني. صافي، هادي راه جوج ماشي زيد. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الكور بالنسبه للفونكسيون دو اون فاريابل ريال.